أهلا وسهلا إلى القناة معلمة واوا. هيا ندرس اللغة العربية. هيا هيا السلام عليكم، كيف حالكم؟ أتمنى لكم في الصحة والعافية. إن شاء الله في هذا اليوم سندرس عن الموضوع في المطبخ. Zalika kitchen itu periuk, zalika sahnan itu pinggan, zalika kubun itu kelas, zalika ibu ikan itu ciri, zalika funan itu ketuha, zalika makidon itu tuku dapur, zalika sikin itu pisau, zalika sancaran itu jauh. هيا نقرأ الكلمات، هيا ندرس نعرف الأدوات في المطبخ. ذلك كد، ذلك صحن، ذلك فنجان، ذلك كوب، ذلك سكين، ذلك فرن، تلك ثلاجة، تلك مكنة، تلك ميكروفون، تلك شوكة، تلك ملعقة. هيا نعرف الأدوات في المطبخ. يا تلاميذ، هيا نقرأ ونردد الكلمات معي. ذلك إبريق، ذلك إبريق، ذلك موقد، ذلك موقد، ذلك فرن، ذلك فرن، ذلك قدر، ذلك قدر، ذلك فنجان، ذلك فنجان، تلك ثلاجة، تلك ثلاجة، تلك ملعقة، تلك ملعقة، تلك شوكة، تلك شوكة، تلك مقلاة، تلك مقلاة، تلك مغرفة، تلك مغرفة. شكرا جزيلا، إلى اللقاء.